الوغ كنت كنشرح هاد القضيه هادي، غادي نعاود نشرح. دونك كنت كنشرح الفكره ديال ان كانديد كان عايش في ان اسباس كلو. قلنا ان اسباس ليميتي اللي هو لو شاتو. Le plus beau des châteaux, il était heureux. C'est un peu le paradis terrestre, il appelait l'Ancolo. Hein? C'est un peu le paradis terrestre. D'accord? C'est le bonheur. Il y avait le bonheur, donc il était heureux. Il ne manquait de rien. Mais une fois il sera chassé du château, il va connaître le monde sous son vrai visage. القضيه اللي قلنا بان الانسان اللي كيكون كيعيش في واحد الافق هكا محدود، كيكون عنده واحد الفضاء محدود، كيكون الافق ديالو محدود. داكوغ؟ واحد الانسان اللي سافر ومشى وجا وشاف برامج وقرا كتب وهذا، بحال واحد الانسان اللي من خلق هو في بيت شد عليه، ما عنده لا انترنت لا تلفازه لا حتى شي حاجه. بيان سور كو نو. دونك المعرفه ديالنا باش كتزاد، باش كومون اون لونغيشي، باش كنغنيو المعرفه ديالنا بالتجارب، بالسفر، باللقاءات ديالنا مع الناس، بالكتب اللي كنقراو، لي زافونتور اللي كنعيشو اكسيتيرا. هادشي كله كيغني التجربه ديالنا، كيغني الفكر ديالنا، كيغني الوجدان ديالنا. الناس اللي كيكونوا حياتهم كلها فواحد الفضاء كما قلنا مغلق، اللي كيديروها اليوم كيديروها غدا كيديروها بعدو، واحد النمطيه وواحد لا روتين، كيكون الافق ديالهم افق محدود. لوريزون كيكون ان اوريزون ليميتي. داكوغ؟ الصوره مزيانه؟ سي تري بيان. داكوغ؟ دونك حنا شنو كان عندنا كانديد. Candide, il était un peu comme ça, avec son esprit simple, sa naïveté. Pourquoi? Parce que son horizon était limité. Il croyait qu'il vivait dans le meilleur des mondes. Dans le meilleur des mondes. Pardon? في أحسن العوالم. Une fois il sera chassé du château, il va découvrir la vie sous son vrai visage. غادي يكتشف الحياة في الصورة الحقيقية ديالها. دونك أول حاجة غادي يحس بها شنو هي؟ قلنا لو فخوا بعدا. دونك غادي يعيش لو فخوا، غادي يعيش لا فام الجوع، لا بوفروتي الفقر بصفة عامة. Lui qui vivait dans le bonheur total dans le meilleur des mondes، لأول مرة غادي يعرف هاد الأشياء هادي. Donc lorsqu'on dit ici le meilleur des mondes, c'est-à-dire que tout est bien. Tout est bien. D'accord? Alors Candide, que va-t-il découvrir en sortant du château? Il va découvrir le mal. المال اللي هو التعاسه، اللي هو الحزن، بمعنى ان العالم راه ماشي هو هذا الشيء هذا. كاينه اشياء اخرى ملي كيخرج الانسان للحياه عاد كيكتشفها من خلال التجارب اللي كيعيشها. وكيف ما قلت لكم انا القصه اللي وقفنا عندها قبيله، كنا كنهضروا على ياش؟ على هاد لوغيزون هذا اللي هو ليميتي. ملي كنقولوا لوغيزون ليميتي وكنهضروا على هاد الشيء ما بين كانديد وبونغلوس، كنعرفوا بان شنو؟ بأن le savoir de Candide est un savoir limité. المعلومات والعلم اللي عند كانديد هو علم محدود. اسكو سي كلير؟ علم محدود. وهذا لو سافوار ليميتي هو المرجعيه ديالو، هي لا ريفيرونس، هي المرجعيه ديالو. دونك الا كان العلم ديالو محدود، اذا المرجعيه ديالو اوتوماتيكمون محدوده. اذا اي حاجه كتقولها ليه ما كيقدرش يستوعبها، اولا كيقول لا ما يمكنش يكون هذا الشيء، اولا كيقول واش اسكو فو كومبروني اسكو جو فو دير، لانه عنده فكره وحده في الدماغ ديالو. القصه اللي كنت غنحكيو لكم شنو هي، وهنا غادي نشوفوا الفرق اللي قلت لكم انا البارح ما
ما بين كانديد في لو بروميير شابيتر وما بين كانديد في لو 30e شابيتر. On aura un Candide qui a totalement changé. Grâce aux expériences qu'il va vivre, grâce aux voyages qu'il va faire, grâce aux personnes qu'il va rencontrer, il va faire quoi? Il va remettre en question ce savoir limité. Il sera enrichi par toutes les expériences qu'il va vivre. Et donc, il aura la possibilité de quoi? De réfléchir. Donc, la progression, l'esprit. Ni كنقولوا l'esprit كنقولوا la réflexion. تفكير. ماشي شي واحد اللي كيقول لك لا لا انا ما نتخلاش على ديك الافكار ديال بونغلوس، انا ما يمكنش ليا نتخلى على ديك الافكار، انا الافكار ديال بونغلوس هي كلشي. لا، ملي كون خرج من القصر هو غادي في الحياه، هو غادي نشوفوه كيفاش انه بشويه بشويه غادي يبدا يطرح اسئله. داكوغ. وكيفاش ان هو اللي كان هو بونغلوس تقريبا نفس الشخص، هنا غادي يولي عندنا بونغلوس وغادي يولي عندنا كانديد. يعني غادي يستقل بالشخصيه ديالو، غتكون عندنا ان سيغتان اوتونومي. نرجع لهاد القضيه ديال لوريزون ليميتي، وكما قلت لكم غنعطيكم جوج ديال القيم. قال لك اسيدي واحد الشخص تخلق كفيف، ما كيشوفش، كيسمع وكيهضر ولكن ما كيشوفش، عمرو ما شاف. داكوغ. واحد النهار، هادي دابا قصه حنا المهم عندنا هو العبره منها. واحد النهار الجزء من الثانيه شاف. داكوغ. مني شاف فروج، نقولوا حنا شاف فروج ولا شاف شجره، المهم شاف فروج وعاوتاني ما بقاش كيشوف. الو من بعد شنو طرا ليه؟ دونك هو المخيله ديالو فيها صوره واحده اللي هي صوره الفروج. دونك ولاو فيما كيهضروا معاه كيقولوا ليه مثلا اكتشف الانسان القمر، كيقول لهم كيفاش دير القمر مع الفروج؟ كيقولوا ليه بان الانسان اخترع واحد الدبابه. كيقول لهم كيفاش دايره هي مع الفروج؟ لان المرجعيه الوحيده اللي عنده هي هذيك. وهادشي اللي كيوقع مالوغوزمون للناس. دابا نتوما كتضحكوا ولا ما كتضحكوش؟ شغل هذا القمر مع فروج، دبابه مع فروج، الحماق ويونا. وراه حتى حنا راه كنكونوا بحال هكا، ملي كنغلقوا على الجهل ديالنا، ملي كيكون الافق ديالنا محدود، راه كنكونوا بحال داك السيد اللي شاف غير الفروج. انت الدماغ ديالك كاين غير جو كاين غير البارسا، ولا كاينه غير الريال، ولا كاينه غير المغنيه الفلانه، ولا كاينه غير اليوتيوبر الفلاني، ولا كاينه غير الانفلونسرز الفلانيه. اسكو جو مو في كومبروند؟ الافق ديالك ضيق، عايش غير بداك الشيء اللي هضرنا عليه البارح، اللي هي الافكار النمطيه، لي كليشي. القضيه بقات في انني نتصور مع كاس ديال ستاربكس، ولا نتصور في ماكدو، داكوغ، او لا فو كومبروني سكو جو فو دير. ولينا كنعيشوا من خلال بعض الصور بلا ما كنفكروا فيها. وهذا هو الحل كذلك ديال الناس اللي غيحتفلوا براس السنه. انا قبيله مشيت نتقدى ودزت قدام كارفور، يعني حسيت ماشي غير خاطري ضرني، لا فيل صف على الجهه ديال الشراب، الصف. وإلا مشيتي سولتي ديك الصف غالبيته مشى تقول له واش انت مسلم، يقول لك ايه مسلم. وشنو كاس كدير هنا؟ ما نعرف. افق ديالو محدود. شاف هو عنده القضيه ديال راس العام خاصو ضروري ينشط ويشرب جو سي با كوا، ولا اسكو فو كومبروني سكو جو فو دير. وإلا سولتيه واش انت مسلم يقول لك ايه انا مسلم. سي كلير. دونك هذه القصه الاولى. القصه الثانيه اللي هي كذلك كتبين لنا هذا الجهل والاميه، لينيغونس. دونك هذاك الجهل والاميه، كيفاش ان لينيغونس كتخلي الافق ديال الانسان افق محدود كذلك. وهذا سي ان كونت فيلوزوفيك. ممكن تمشيو للانترنت وديروا لا غرونوي دو بوي، داكوغ. غاديروا لا غرونوي دو بوي يعني الجرانه ديال البئر، وغادي تخرج لكم القصه. هذه واحد الجرانه خلقت في بير، حياتها كلها وهي عايشه في بير، داكوغ. واحد النهار نقزت عندها جرانه اخرى، داكوغ. قالت لها منين جيتي؟ قالت لها جيت من واحد البلاصه بعيده وفيها الماء بزاف. قالت لها كيفاش؟ واش كاينه شي بلاصه فيها الماء كثر من البير ديالي؟ قالت لها ايه، كاينه البحيره اللي انا كنت كنعيش قدامها.
وقدام ديك البحيره كاين واحد البحر مترامي الاطراف الى ما لا نهايه، الماء اللي فيه شي حاجه اللي هي ما تضرلكش بالبال. وهي تقول ليها هذيك لا غرونوي ديال البير كيفاش كاينه زعما شي بلاصه كبر من هاد البير ديالي وفيها الماء اكثر من هادشي، وجبدات يديها ورجليها وبدات كتعوم في داك الماء. قالت لها ايه كاين، راه قريب منك، راه غير خصك تخطي هاد الحاجز، طلعي من هاد السور وغتلقاي واحد العالم اللي هو اوسع وارحب واكبر. وهي ديك لا غرونوي ديال البير قالت لها لا انت كدابه، سيري خرجي عليا، سيري في حالاتك، رجعي في حالاتك، انت كدابه، ما يمكنش يكون كاين شي مكان احسن من هذا. وهنا عاوتاني عندنا الرمزيه ديال هذه القصه هذه. بزاف ديال الناس اللي كيبغيو يطرقوا على راسهم في ديك الجهل اللي هما فيه، اما لانهم ما قادرينش يتعلموا، اما لان ما باغيينش يتعلموا، لان عارفين بان ربما الا تعلموا الا عرفوا غادي يخرجوا من ديك لا زون دو كونفور ديالهم، لا زون دو كونفور اللي هي ديك المساحه ديال الراحه اللي هما عايشين فيها. فكتلقى بزاف ديال الشباب دابا عايش غير راسو، ياكل يشرب يكمي ايفون انترنت، هذا ما كيفكر هو. وتلقاه في الفيسبوك الله ينعلها بلاد، الله ينعلو تعليم، الله ينعلهم مسؤولين، الله ينعلها هذا الزبل الوسخ. وانت اشنو درتي باش يتغير الوضع؟ انت عايش في الانانيه ديالك، عايش غير مع نفسك، اناني، كتفكر باش تاكل، باش تشرب، باش تعيش مفيك وعايش بخير وفرحان. ما كتخرجش من الذات ديالك المحدوده، ما كتفكرش في الاخر. ومن بعد تلقى في الفيسبوك على بلاد، على مسؤولين، على اساتذه، على ليسي، اي توا كاسكو تو as في، وانت منغلق في الانانيه ديالك. شنو قدمتي للحياه؟ شنو قدمتي للانسانيه؟ شنو قدمتي كمسلم في اطار خلافه الله في الارض، في اطار عماره الارض؟ اسكو فو كومبروني سكو جو فو دير؟ كاين بزاف دابا، انا مأكده ان بزاف غيقولوا استاذه خليك في كونديد. راه انا في كونديد لان كونديد وفلسفه الانوار وعصر الانوار راه هما اللي جابوا التغيير اللي كاين في العالم الان. هاد اوروبا اللي كنا كنحلموا نمشيو نعيشوا فيها، هاد الاوروبيين اللي كنعطيو حنا المثال بهم في النظافه وفي النظام مناش جا هادشي، جا مني خرجوا من الجهل، مني خرجوا من الافاق الضيقه، مني خرجوا من التقليد، مني ولاو كيستعملوا الفكر ديالهم، ما بقاوش غير كيقلدوا دو سامبل ايميتاتور. اون دي ان سامبل ايميتاتور. ان سامبل ايميتاتور هو واحد الانسان فقط مقلد. راه كياكل تاكوس، راه كياكل ماكدو، راه مصور كما قلنا مع ستاربكس. ومن بعد الان الاوروبيين راهم عارفين بان الفاست فود مضر بالصحه. حنا عاد كنكتشفوا دابا الفاست فود، وعاد المدن ديالنا ولات فيهم مقاهي مطاعم وهذا ديال هذا الشيء هذا، وفرحانين براسنا. ماشي كنقول ما ناكلوش داكشي دو طون زون طون، ولكن الناس اللي ولا هذا هو لو ريتم دو في ديالهم، وما يعيشوا من خلال الصور، من خلال هذا، ومن بعد يقول لك تفو على بلاد. ما يتفو عليك انت، كاسكو تو افي توا؟ انت شنو درتي؟ tu passes ton temps sur Facebook هادي ناقش هنا ننتقد هنا هذا، مي توا كاسكو تو as fait pour changer؟ est-ce que vous comprenez ce que je veux dire؟ انت راه فواحد القوقعه ديال الجهل اللي كيؤدي للتقليد. وانا كنهضر بصفه عامه، ودائما كاينين حالات استثنائيه بفضل الله سبحانه وتعالى. فو كومبروني سكو جو فو دير؟ دونك شنو وقع لينا هنايا؟ علاش جبنا هاد الهضره هادي كلها؟ قلنا بان كانديد كي لا داكور dans le meilleur des mondes, dans ce qu'il croit le meilleur des mondes. En sortant, on va voir est-ce qu'il va rester stagnant، غيبقى واقف ما غيتحركش ما غيتقدمش، كيف ما بزاف ديال الناس منا كدوز عليه السنين وكيحتفل بعيد الميلاد وهو العام ديالو كيشبه العام الاخر، انسان مستهلك لا ينتج. وي ولا واش هادشي كاين ولا غير انا كنهضر، ولا غير انا متعصبه، ولا غير انا كنظن بان كاين، وكاين الخير الحمد لله. بزاف ولات عندنا مبادرات شبابيه، مبادرات انسانيه في المجتمع المغربي، ولينا كنخرجوا من ديك الانانيه ديالنا، ولكن باقي خاصنا نخرجوا من هنا، ونحددوا هاد المرجعيه هاد لا ريفيرونس. شنو مخليني دابا انا جالسه كنهضر معكم بهاد الحرقه؟
وانا كنقطر بالعرق. شنو مخليني دابا انا كنحمسه وكنهضر؟ هو هاد المرجعيه، هاد المرجعيه الاسلاميه اللي كتقول لي بان ان الله من خلقنا قال للملائكه اني جاعل في الارض خليفه. فهل نعيش بنفس الخلافه؟ هل نستيقظ كل صباح بنفس الخلافه؟ هل نذهب الى سريرنا في الليل وكأننا وحنايا باخر فرحانين اننا ادينا الواجب ديالنا تجاه المجتمع، تجاه الوطن، تجاه الامه؟ او لا دوزت نهار كليت شربت تفرجت تساليت لقيت صاحبتك ميت جوان جو سي با كوا وباخر وبغيت العالم يتغير افيك اون باغيت ماجيك. لا ريفيرونس مهمه بزاف، ولا ريفيرونس مرتبطه كذلك كما قلنا بلا ريفليكسيون. وهادشي اللي غادي كنحاول دابا انا في حدود الطاقه والامكان، ربما كنكرر الهضره ديالي، في حدود الطاقه اننا فعلا حتى حنا اون دوا كومونسي ا نو بوزي دي كيستيون، لان هذه هي البدايه. وحنا غادي نشوفوا مع كونديد هذا الاتجاه هذا واش غادي يمشي فيه او لا ما غادي يسخاش بالبير ديالو حتى هو. D'accord? Oui, donc j'étais en train de lire le livre. Oui. Alors, c'était le chapitre 3, donc. Oui, donc Candide n'a jamais connu la guerre. D'accord? Donc pour lui, lorsqu'il va, on a vu les deux armées, منبهر بديك الجماليه ديال الجيش، حتى حنا ملي كيدوز قدامنا الجيش في الاستعراض ولا كيعجبنا داك الشيء. وي ولا كونديد راه نفس الشيء، شويه هو يبدا المدافع دخلوا الفرسان كما قلنا كيقتلوا في بعضياتهم. فشنو غادي يوقع؟ اجي نشوفوا رد الفعل ديال كونديد. هو واش شارك حتى هو في الحرب ولا شنو دار؟ الوغ فين وصلت؟ لا بايونيت fut aussi la raison suffisante de la mort de quelques milliers d'hommes. دونك عاوتاني الموشات، لا بايونيت هما الناس اللي هادو الموشات دخلوا عاوتاني كيقتلوا في بعضياتهم ما بين الجيشين، عاوتاني طاحوا واحد الالاف من القتلى في ارض المعركه. لو تو pouvait bien se monter à une trentaine de mille d'hommes. الا جينا نشوفوا ديك ارض المعركه شي 30,000 روح اللي تزقات في ديك ارض المعركه. داكوغ؟ كانديد ها هو كانديد qui tremblait comme un philosophe. مال كانديد هو كيشوف داكشي il tremblait، ما عرف راسو باش تبلا. شنو هاد الشيء هذا؟ شنو هاد المصيبه هادي؟ شنو هاد الدم؟ شنو هاد الاقتلاع؟ شنو هذا؟ اول مره كيشوف هو الحرب، كيشوف الدمار ديال في الحرب، كيشوف القتل في الحرب. الوغ كيس كيل في يترامبلي، كيتنحت. داكوغ؟ ولكن شوفوا الجمله اللي استعمل هنايا فولتير، جمله فيها واحد الحموله ديال السخريه كذلك كما قلنا وديال الانتقاد. كانديد كي ترامبلي كوم ان فيلوزوف. هنا عندنا تشبيه، وي ولا كانديد ترامبل ها كوم ان فيلوزوف، بحال فيلسوف، بحال ملي كنقولوا دابا حنا عندها سنان بويض بحال الحليب. وي ولا لابس واحد القميجه جو سي با مو زرقاء بحال لون السماء في فصل الصيف ولا جو سي با كوا. اسكو سي كلا؟ يعني كيكون تشابه. كنقول مثلا صديقتي تسبح مثل السمكه كوم ان بواسون، مون امي ناج كوم ان بواسون. دونك كاين تشابه ما بين الصديقه ديالي ولا لو بواسون في السباحه، يعني وجه الشبه كما كنعرفوا في اطار المقارنه. ولكن هنا عندنا كانديد وعندنا لي فيلوزوف، كانديد والفيلسوف، وعندنا وجه الشبه هو ترومبلي. واش لو فيت دو ترومبلي شي حاجه اللي هي خاصه بالفلاسفه؟ بيان سور كو نو، فلاسفه بشر ماشي كلهم ولكن هنا شنو بغى يقول لنا عاوتاني فولتير؟ هنا كاينه فكره باغي يقولها لنا فولتير. اشنا هي؟ وهو ان لي فيلوزوف devant la réalité, devant le mal, ils se contentaient de trembler. Ils avaient peur, oui, ils tremblaient. Mais qu'est-ce qu'ils font en tremblant? Alors, zid nchoufoua. Candide, qui tremblait comme une feuille, se cacha du mieux qu'il put. تخبى بواحد الطريقه اللي حتى واحد ما يشوفو. اذا ما معنى تخبى؟ هنا تخبى معناها شنو؟ دائما كنشوفوا الرمزيه ديال النص الادبي.
وهذه مساله مهمه بزاف، وحنا كنقراو النص الادبي، وانا هنا في الحلقه المتعه ديالي في الحقيقه انا ما يمكنش ندوزو على هذا الشيء غير هكاك. دونك شنو عندنا كانديد كما قلنا il tremblait comme quoi, comme un philosophe. D'accord? Qu'est-ce qu'il a fait? Ah, donc on a tremblé, donc le fait de trembler c'est la peur bien sûr. D'accord? Alors qu'est-ce qu'il a fait Candide? Il se cache. Il se cache. Le passé simple. Il se cache. ما معنى il se cache؟ تخبى. ما معنى تخبى؟ يعني امام واحد الحدث قدامه كيطرى، الحرب، الدماء، الاشلاء، العنف، هذا شنو دار هو؟ تخبى. تخبى المعنى ديالها شنو؟ اسكيلا افرونتي، واش واجه هاد الواقع؟ واش قال لهم ستوب شنو كديروا؟ واش ناض كيغوت فيهم كيقول لهم ما اسكو vous êtes devenus fous؟ Mais qu'est-ce que vous êtes en train de faire? Mais nous vivons dans le meilleur des mondes. Est-ce que c'est ça le meilleur des mondes? Non, il n'a rien fait de tout ça. Il s'est caché comme un philosophe. بمعنى أن les philosophes également à l'époque de Voltaire, ils ne répondaient pas aux vraies questions de la vie. Pourquoi la guerre? Pourquoi la violence? Pourquoi se tuer? D'accord? ديك الحركة ديال كانديد de se cacher هي كناية على هاد الفلاسفة هادو qui n'affrontaient pas les vrais problèmes des populations, les vraies questions de l'homme. D'accord? Donc se cacher c'est le contraire de quoi? De affronter. Affronter هي واجه يواجه. Le front فيها. Le front هي الجبهة. D'accord? Donc ne pas donc se cacher معناها affronter. واش وجه هو الوجه المشكل؟ لا تخبى. Donc se cacher c'est laisser le problème derrière soi. D'accord? C'est ne pas réfléchir, ne pas penser, ne pas donner une solution ou bien des réponses à cette question qui est ici la question de la violence dans la guerre. تفهمنا؟ Je continue. نكملو. Candide, qui tremblait comme un philosophe, se cacha du mieux qu'il put pendant cette boucherie héroïque. هنا عاوتاني عندنا l'oxymore, عندنا une figure de style qu'on appelle l'oxymore اللي فيها التناقض. Une boucherie, pendant il y a عندنا cette boucherie. Cette boucherie مالها héroïque. ما معنى une boucherie؟ la boucherie هي المجزرة. دونك 30,000 الناس في دقائق صافي كلشي يعني ولات ساحة المعركة الساحة ديال الدماء والأشلاء. وي و نو؟ دونك سي اون بوشري، ولكن اون بوشري هيرويك بطولية اللي زعما الجيش هذا هو كيقتل يعني كيحس بأنه أدى يعني أعمال إنجازات بطولية، والجيش الآخر نفس الشيء. Est-ce que le fait de tuer les hommes, هذا سؤال فلسفي كيطرحوا نيت فولتير. Le fait de tuer les hommes, est-ce que c'est un acte héroïque? Est-ce que c'est un acte héroïque d'ôter la vie à quelqu'un avec toute cette violence؟ وحنا باقيين غادي نجيو عليها. شوفوا la suite. Enfin, يعني حرب سالات. Tandis que les deux rois faisaient chanter des tédums chacun dans son camp, il prit le parti d'aller raisonner ailleurs des effets et des causes. سالت الحرب، دائما عندنا الحرب فيها رابح وخاسر، ولكن هنا ما عندنا بجوج بهم رابحين، بجوج بهم لاغمي بلغار ولاغمي ابا، بجوج بهم مشاو للمعسكر ديالهم وكيحتفلوا لي تيدم. ils chantaient des tédums، chanter يعني كيغنيو اغاني دينيه، اغاني دينيه اللي كيمجدوا فيها يعني البطوله ديالهم اثناء هذه الحرب والفوز ديالهم. اذا واش ممكن يفوزوا بجوج في دقه واحده؟ ما يمكنش. اذا شنو هنا كيبغي يقول لنا فولتير؟ العبث ديال الحرب، العبثيه ديال الحرب من جهه والدين داخل هنا، لان ملي كيقول لنا il chantait des tédums هاد الجيشين بجوج ce sont des يعني ils ont une religion، ce sont des catholiques.
Et pourtant, ils sont en train de s'entretuer. Des frères qui s'entretuent. Ce sont des frères qui s'entretuent. Donc, est-ce que là, on peut parler de quelqu'un qui a une religion, qui est un croyant, alors qu'il se permet de tuer les autres? Est-ce que vous comprenez ce que je veux dire? Beaucoup de questions se posent ici, Voltaire, dans ce petit passage. Mais مازال ما ساليناش. Donc, عندنا l'absurdité اللي هي العبثية. عندنا الجانب الديني انهم كيغنيو اغاني دينيه الوغ كو هما جالسين يلاه ما سكراو بعضياتهم ومازال ما ساليناش. الوغ من ندخل كل معسكر، كل جيش المعسكر ديالو كيفرح بالانجاز اللي دار، كونديت استغل الفرصه وشنو دار؟ هرب. il a déserté. D'accord? هرب. Il prit le parti d'aller raisonner ailleurs des effets et des causes. عقلتوا البارح كيفاش ان بونغلوس كان الكلام ديالو الى عقلتوا لو ريزونمون لوجيك كله مبني على ياش؟ على لي زيفي اللي هما النتائج ولي كوز، العلاقه ما بين الاسباب والنتائج. دونك هو كيشوف قدامه نتائج الحرب، 30 واحد مقتوله قدامه. دونك نورمالمون خصو يتسائل يقول علاش؟ Pourquoi ces deux armées se sont entretuées? Pour quelle raison? شنو السبب اللي خلى هاد الناس يقتلوا بعضياتهم؟ دونك هو في انتظار انه يفكر في هادشي، بعدا غادي وكيهرب باش يفكر في بلاصه اخرى في هاد الشيء هذا. داكوغ؟ ولكن صبروا معايا واحد شويه. دونك هو غادي هارب. شكون هو هنا؟ سي كونديد بيان سور. il passa par-dessus des tas de morts et de mourants, bien sûr. ملي كنقولوا 30,000 واحد، دونك المسافه اللي غيقطعها وهو هارب من ساحه المعركه راه غادي كيتمشى على الجثث، كيتمشى على الجثث. il passa par-dessus des tas de morts، يعني ركام لي تا دو مور، يعني جثث شي فوق شي، وهو كيتمشى وكيحاول انه ينقذ عليهم. de morts et de mourants. إما ناس اللي هما ميتين، إما ils sont en train de mourir. D'accord? Et gagna d'abord un village voisin. Ici le verbe gagner c'est-à-dire arriver. Le verbe gagner عنده بزاف د المعاني، يعني ربح منها ربح، ولكن on dit j'ai gagné la France par bateau, ça veut dire que je suis arrivé en France par bateau. Donc le verbe gagner ici c'est arriver. Wasala. D'accord? Alors فين وصل؟ Il gagna d'abord un village voisin. وصل لواحد القرية. كيفاش كانت هاد القرية؟ Le village, il était en centre. رماد. ما معنى رماد؟ يعني حرقوه عن كامله. Deux points d'explication. C'était un village à barre que les Bulgares avaient brûlé. D'accord? Donc حنا قلنا حرب ما بين لي زابار اي لي بولغار. داكور؟ وصل هو غادي كيهرب، لقى راسو في واحد القريه تقريبا ولات كلها رماد. داكور؟ شنو اللي طرا منها؟ C'était un village à barre que les Bulgares avaient brûlé. Village ديال الابار اللي لي بولغار حرقوه، brûlé. Selon les lois du droit public. Alors غادي يوصف لنا اشنو شاف. Ici, هنا قدامه ici des vieillards criblés de coups. Des vieillards criblés de coups. نقرا بعدا le passage. Regardez mourir leurs femmes égorgées qui tenaient leur enfant à leurs mamelles sanglantes. Là, des filles éventrées après avoir assouvi les besoins. Des vieillards. D'accord? Des vieillards qui sont malhom, criblés de coups, qui regardaient mourir qui? Leurs femmes. D'accord? Leurs femmes égorgées qui tenaient leurs enfants. D'accord? Oui. Là, des filles. Des filles. Voilà. Qu'est-ce que c'est? Les vieillards, les femmes, les enfants et les filles. C'est quoi? Hein?
شنو كيسموه في الحرب؟ واش هادو عسكر؟ واش هذا جيش؟ باش مشاو لي بلغار وحرقوا القريه وقتلوهم؟ شكون هما هادو؟ لي سيفيل، المدنيين. هادو سو سون لي سيفيل. داكوغ؟ بمعنى ان الجيش هجم على قريه، قتل كبار السن وذبح العيالات وبالاطفال ديالهم، واغتصبوا وقطعوا وحرقوا البنات. هادو لي سيفيل. لي سيفيل هما المدنيين. ولي سيفيل اون كا دو غار، حالة الحرب، داكوغ؟ لي سيفيل اون كا دو غار كاينه قوانين كتحميهم. اسكو جو مو في كومبروندر؟ ميم اوجوردي، ميم اكطويلمون، داكوغ؟ يعني كاينه حتى من قديم كانت الاخلاق في الحرب، يعني كانت الشهامه وكان النوبل كومام، وي ولا؟ يعني الشهامه كتقتضي انك ما تقتلش راجل كبير في السن، ما تقتلش مراه، ما تقتلش طفل، ما تقتلش فتاه. دونك الشهامه لا نوبليس. دونك كاينه لا نوبليس هنا؟ ما كايناش. اشنو كاين؟ ما كايناش لا نوبليس. اشنو كاين؟ ها؟ كاينه الهمجيه، لا بارباري. لا بارباري هي الهمجيه، داكوغ؟ لا بارباري نا با دو ليميت، ما عندهاش حدود. دونك هذا جيش كيهجم على من؟ كيقتل الناس اللي هما ضعاف، دي بيرسون كي سون فيبل، دي بيرسون كي سون ديزارمي. ملي كنقولوا هادو سو سون دي بيرسون كي سون ديزارمي، بعدا اولا يعني غير مسلحين. ils sont désarmés، غير مسلحين. oui ou non? Et ce sont des civils, comme nous l'avons dit, ce sont des créatures faibles, les vieillards, les enfants. Hein? Ce sont des innocents. Ce sont des civils, comme je viens de le dire. Et la question qui se pose aujourd'hui, est-ce qu'actuellement, de nos jours, est-ce qu'il y a encore des guerres qui sont aussi sauvages, aussi violentes que celles-là? Ah oui, et nous sommes au 21e siècle. Est-ce que parmi les victimes, les victimes, les victimes, d'accord? Est-ce qu'on ne trouve pas de vieillards? Est-ce qu'on ne trouve pas de femmes? Est-ce qu'on ne trouve pas d'enfants? شوفوا البراميل اللي كيلقيها النظام السوري على الشعب ديالو. شوفوا الان الحصار ديال اليمن من طرف اشقاء عرب ومسلمين. الان اليمن كتعيش اكبر مجاعه، اكبر مجاعه، داكوغ؟ في الحقبه يعني الراهنه الان اطفال ديال اليمن كيموتوا بالجوع، كيموتوا بالجوع. في الوقيته اللي حنا باقيين كنرميو الخبز، الاطفال في اليمن كيموتوا بالجوع. القضيه ديال لي ريفوجي اللي هما لي ريفوجي اللاجئين. اسكو فو كومبروني سكو جو فو دير؟ دونك aujourd'hui لان هذا موضوع ممكن يتيح لكم. aujourd'hui la guerre est toujours aussi barbare, est toujours aussi sauvage, est toujours aussi violente. Ça n'a rien à voir avec. شوفوا الكيان الصهيوني كيقتل شكون في فلسطين؟ شوفوا الاطفال، الصور اطفال عندهم 10 سنين 11 عام كيشدوهم دي سولدار اللي مدججين بالاسلحه، داينهم غاديين بهم للسجون الصهيونيه. وي نو؟ كيقول لك سي ان ايرو، الجيش الذي لا يقهر. شكون كيقاتل؟ العيالات والنساء وبارح الغار على غزه. شكون كيقتلوا؟ شكون؟ واش كيواجهوا فعلا المقاومه ولا كيمشيو للمدنيين؟ شكون؟ اسكون كومبرون سا؟ دونك هنا غادي نمشي لكم لواحد القضيه وحده اخرى. شكون هما الجيشين اللي كيتقاتلوا مع بعضياتهم؟ عندنا لي بلغار، السبوره كتزعزع خصني نلقى ليها شي حل. عندنا لي بلغار وعندنا لي زابار، داكوغ؟ في لي بلغار وفي لي زابار كنلقاو شي حاجه، لان استعمال الاسماء ماشي عبثي. شنو كنلقاو؟ لي باربار. وي او نو؟ بلغار، ابار، باربار.
الهمجيه. اسكو سي كلير؟ دونك جيوش همجيه اللي كتقتل كما قلت المدنيين اللي هما دي زينوسون دي زارمي بدون اسلحه، دي فييار، هذا اللي نورمالمون تحنا عندنا في الاسلام. شوفوا كيفاش الاسلام سبق يعني الاوروبيين لهذا الشيء يعني بقرون من الزمن. كنتذكروا الوصايا ديال الرسول صلى الله عليه وسلم للجيوش، لا ما يقتلوش راجل كبير، ما يقتلوش طفل، ما يقتلوش امراه، ما يقتلوش راهب يعبدوا في شي دير في شي جبل، ولا ما يحرقوش الشجر. ويونا ديك الوقيته حنا باقي الاوروبيين كيان ونحن لا نعمل بهذا. شوفوا الحضاره وشوفوا الحس الراقي ديال الاسلام. اوامر ممنوع تحرق الشجر، تقتل المدنيين، تقتل الناس اللي بدون اسلحه، تقتل حتى الذي يتنسك، الراهب الذي في ديره خليه كيتعبد، ما تمشيش ليه. سي كلير؟ دونك والا اشنو كنوليو؟ كتولي لا باغباغي، الهمجيه. مازال ما شفنا والو. نزيد نقرا لكم، غنعاود نرجع باش نشوفوا شنو إيسي. شوفوا الطريقه اللي ماتوا بها هاد الناس. Ici, نعاود نقرا le passage des vieillards criblés de balles يعني متقوبين، كريبلي متقوب الجسم ديالهم بالطلقات الرصاص. مالهم ملقين كيشوفوا شكون؟ كيشوفوا عيالاتهم كيموتوا حتى هما، وهذوك عيالاتهم شنو؟ شوفوا الصوره، شوفوا البشاعه ديال الصوره. Criblés de coups, regardaient mourir leurs femmes égorgées, donc العيالات ديالهم ذبحوهم، ذبحوهم العدو bien sûr, qui tenaient leur enfant à leur mamelle. ذبحوا المراه وهي كترضع ولدها. لا ماميل هو الثدي، الحلمه ديال الثدي. شوفوا البشاعه ديال الصوره. شوفوا فولتير كيفاش بغى comment il dénonce la guerre, la sauvagerie dans la guerre, la barbarie dans la guerre, la violence dans la guerre. D'accord? مازال ما ساليناش. غوماركي لا دي في، وهادشي باقي عندنا لحد الان. دي في شابات مالهم ايفونتري يعني حلوا ليهم كرشهم، ايفونتري لو فونتر، ايفونتري يعني بقروا ليهم البطن ديالهم، ايفونتري. ولكن بعد ماذا؟ ملي كنقولوا الفتيات والشابات فين كيمشي بالنا في اطار الحروب؟ فين كيمشي بالنا؟ وي كيمشي بالنا الاغتصاب، لو فيول. كيفاش ان دائما باقي عندنا هاد القضيه ديال الاغتصاب. كيفاش ان كاينين اللي كيستغلوا الفرصه وكيغتصبوا النساء وكيغتصبوا الفتيات قبل ما يقتلوهم. داكوغ؟ شوفوا هنايا des filles éventrées après avoir assouvi les besoins naturels de quelques héros. des héros هادو ابطال يعني هادو جنود بواسل اللي جايين كيقتلوا رجال كبار في السن، كيقتلوا عيالات، كيقتلوا رضاع، كيقتلوا بنات. هذه هي كما نقولوا حنا بالنسبه للجيش الصهيوني كيقتل الاطفال، كيشدهم يديهم الحباسات. هذا جيش هذا الذي يحسب له ولا est-ce que vous comprenez ce que je veux dire? Oui, donc après avoir assouvi les besoins naturels يعني من بعد ما رواو كما قلنا يعني في اطار الاغتصاب الجنسي هنايا ان بوزوان ناتوريل يعني حاجه طبيعيه اللي عند الرجل هنايا. دو كيلكو شوفوا ليغوني السخريه اللي وصلت لواحد الحد يعني عالي مع فولتير هنا. دو كيلكو هيرو، ابطال. هل هادو ابطال؟ اسكو سو سون دي هيرو؟ بيان سور كو لا. غوندي لي ديرنيي سوبير يعني كانوا كيلفظوا غوندر لو ديرنيي سوبير يعني كيلفظوا الانفاس الاخيره. دوطخ بنات اخرين ا دومي بغولي حرقوهم، ولكن ما حرقوهمش كاملين، حرقوا لهم على النص التحتاني وخلاوهم كيتعذبوا. لا تورتور، تعذيب. لا تورتور la torture ça vient du verbe torturer. torturer هي عذب يعذب، العمليه ديال التعذيب ديال لا تورتور. داكوغ؟ والتنكيل بالاجساد ديال القتلى وداكشي، وهذا غير جائز حتى شرعا. داكوغ؟ بالنسبه لنا حنا دائما نرجعوا نشوفوا التاصيل.
à demi brûlés, criaient qu'on acheva de leur donner la mort. كيغوتوا كيقولوا لهم يقتلونا لانهم خلاهم كيتعذبوا. يقول لهم achevez-nous, de les achever, de les tuer. Achève-moi, tue-moi, ne me laisse pas souffrir. Donc هنا عندنا واحد الجيش اللي هو صديق سادي. دونك عندنا هنا لو ساديزم اللي هو السادية. C'est le fait de quoi? De trouver du plaisir. Trouver du plaisir à quoi? À voir souffrir quelqu'un. À voir souffrir quelqu'un. هي السادية. هي ملي كتحس بالمتعة. داكوغ؟ وانت كتشاهد المعاناة والألم والعذاب ديال شخص آخر. هادو هادي الجيوش السادية. هادو ce ne sont pas des humains. Donc en état de guerre, donc l'homme, l'armée, le soldat peut devenir, ma chérie, un animal, pire qu'un animal, un sauvage, un barbare. C'est pourquoi nous avons Abar et Bulgare. C'est du sadisme. Donc ici, nous avons Voltaire qui dénonce avec force la guerre. ولا guerre باقي لحد الآن on la dénonce avec force. ما كاينش شي واحد كيقبل على الحرب ولا البشاعة ديال الحرب، مع العلم أن باقي كنعيشوها. وحنا الإنسان وصل لواحد المستوى ديال الحضارة وديال الترف الفكري وديال وباقي بنادم شي كيقتل شي كيذبح شي كيعذب شي وكيتلذذ بهذاك التعذيب هذاك. دي سيرفيل، شوفوا مازال المشهد مروع. لي سيرفيل هما الادمغه، يعني الراس تهرس وخرج منه الدماغ. دي سيرفيل ايتي ريبوندو سور لا تير، يعني ادمغه ديال البشر منتشره في يعني هادو الناس هرسوا ليهم الادمغه ديالهم سور تير. اكوتي دو كوا؟ اكوتي دو برا اي دو جامب كوبي، يعني كتلقى الادمغه هنا مشتته امام ولا بجانب ادرع وارجل مقطع. هذا هو التمكين والتمثيل بالجثث ديال القتلى. يعني كنظن بانني جي ايتي اسي كلير ان ديكريفون سو تابلو. نجيو نشوفو كونديد شنو دار؟ بقى كيتامل، مشى كينقد الناس اللي مرض. شنو دار؟ شنو دار؟ s'enfuit. Qu'est-ce que veut dire s'enfuit? قبيله il se cache. ملي كانوا كيف الاخرين كيحتفلوا il s'enfuit et il continue de fuir. مازال كيهرب. اسكو سي كلير؟ ما قادرش يواجه الواقع. s'enfuit au plus vite بسرعه. داكوغ au plus vite. فين؟ dans un autre village. غادي عاوتاني بقى غادي كيجري امام ديك البشاعه وداك الشيء. هو يخرج في واحد الفيلاج واحد اخر، ولكن هذا كان ان فيلاج بلغار. داكوغ؟ الفيلاج الاولاني كان ان فيلاج ابار، لي بلغار كانوا حرقوا وقتلوا هاد الناس. دابا مني زاد هذا خرج في ان فيلاج بلغار ولي زابار داروا فيه نفس الشيء. اذا جوج بهم دو زارمي، حتى وحده فيهم ما كتسوى الربح كما كنقول. اسكو سي كلير؟ لا سوفاجري دو لا غير ني با جوستيفيابل. ما يمكنش الانسان يعني كاينه قوانين وكاينه آداب وكاينه يعني لا في الاسرى ولا في المعاملات كما قلت. دونك لي بريزونيي اللي هما الاسرى ولا لي سيفيل ولا لي بليسي، ولا كاينه قوانين. ملي كنقولوا كاينه قوانين هنا ما كننساوش وكنهضروا على القوانين الدوليه ديال دابا. ملي كنقولوا القوانين الدوليه ديال دابا كنهضروا على واحد الفصل خاص في القوانين الدوليه اللي كتحمي لي سيفيل، واللي هي لا 4e كونفونسيون دو جنيف. لا 4e كونفونسيون دو جنيف، الاتفاقيه الرابعه ديال جنيف اللي كتحمي relative à la protection des civils pendant les guerres أثناء الحروب. دونك شنو هي الاتفاقية الرابعة ديال جنيف؟ هي ديال لا 4e كونفونسيون دو جنيف.
pardon, la 4e convention de Genève. هذه معلومة خذوها. d'accord. la 4e convention de Genève فيها واحد مجموعة ديال البنود ديال اتفاقية، فيها مجموعة ديال البنود كلها مرتبطة باياش la protection des civils pendant les guerres. d'accord. يعني حماية المدنيين أثناء الحروب. المدنيين وكاين اتفاقيات أخرى اللي فيها الأسرى واللي فيها لي بليسي اكسيتيرا. دونك لا remarquez que aujourd'hui هذه راه من بعد الحرب العالميه الثانيه كانت هذه الاتفاقيات هذه، والان من ديك الساعه لحد الان هل يعمل بهذه الاتفاقيات؟ هذا سؤال ممكن يطرح لكم في لا برودكسيون écrite. Candide s'enfuit au plus vite dans un autre village. Il appartenait à des Bulgares et des héros. Donc héros, on a toujours dans le sens contraire, hein? Donc ce ne sont pas des héros, ça. Ce sont des monstres. Oui ou non? هادو وحوش هادو ماشي ابطال. Ce sont des monstres. Abar l'avait traité de même. يعني داروا نفس داكشي اللي داروا الاخرين. Candide toujours marchant sur des membres. Les membres هما الاعضاء. Les membres كنقولوا الاعضاء د واحد النادي، les membres d'un club، les membres d'un comité، او لا le membre اللي هو العضو ديال البشر، اليد، الرجل، الراس. Ce sont les membres. Des membres palpitants. لي مونبغ بالبيتون يعني هما واخا قطعوهم باقا فيهم الروح، باقي كيتحرك، باقي لي نير باقيين كيتحركوا. او اترافير لي روين هما الانقاض يعني الدمار. داكوغ. arriva enfin hors du théâtre de la guerre. واخيرا تجاوز هذاك يعني مسرح الحرب. داكوغ. وخرج منه، ما بقاش كيشوف القتلى والجرحى. portant quelques petites provisions dans son bisac. يلا عنده واحد السره فيها واحد شويه ديال الماكله. داكوغ. وهو غادي كيجري فاش كيفكر. شوفوا معايا بحال دابا حنا شي وحدين ديالنا كاينه قضايا كبيره كيعيشها المغرب، قضايا كبيره كتعيشها الامه الاسلاميه، هو كيفكر في لاميش خصو يصبغها. وي ولا اولا هي كتفكر في، المهم راكم عارفين هادشي، تفاهات دي فيتيليتي. الوغ كو كاينه قضايا كبيره مطروحه على العالم وعلى الامه وعلى الوطن وعلى المدينه اللي انت فيها وعلى المؤسسه اللي كتقرا فيها واللي كتخدم فيها. كاينه قضايا كبرى وحنا باقين كنشوفوا غير في جنابنا، غير في الامور البسيطه، في الامور. شوفوا كونديد من بعد هاد البشاعات اللي شاف ومن بعد هاد الشيء كله شنو؟ Et n'oublions jamais Mademoiselle Cunégonde. حواق. Oui ou non? Je reprends. Candide toujours marchant sur des membres palpitants. هو غادي كيخلف على هذا وكيف هذا وكهارب وهارب. داكوغ. وغادي بديك السويك ديالو، ولكن الدماغ ديالو مشى كيفكر في هادشي. لا، باقي هنا، باقي هنايا. اسكو سي كلير؟ باقي في لو شاتو، باقي ما قادرش يطرح الاسئله. اسكو سي كلير؟ باقي منغلق على الجهل اللي هو فيه. اي نوبليون جامي مادموزيل كونيغاند. كيفكر هو في كونيغاند، هو كيفكرها في صاحب الاخر، كتفكرها في الاخر. باقيين عندنا كما قلت يعني القضايا اللي كنهتموا، ماشي عيب، ما كنقولكش عيب، هو هي الغريزه يعني الحب تجاه الاخر، ولا يعني هذه امور عاديه في الانسان. والاسلام هذبها ودار ليها واحد الاطار، غير ما خصهاش تغلب، وخصنا نديرو الاولويات في حياتنا. جو با كونتر، مي جو سوي كونتر العلاقات الغير الشرعيه، تكونوا واضحين. ماشي انا، الاسلام يحرم العلاقات الغير الشرعيه. اما دابا ولينا كنمشيو في الزنا، والزنا حرام، كبيره من الكبائر تدخل صاحبها الى النار. ومابقاش عندنا مشكل ثانيه كيتصاحبوا النهار الاول. وي ولا اصبحت الكبائر عندنا مبقيناش كنهضروا عليها، مبقيناش كنحرموها. وانا غتسمعوا مني مرارا وتكرار هذا الكلام هذا، تطلع لكم في راسكم. تصبروا معايا، هادشي اللي عطا الله، الا بغيتو تتبعوا معايا. اوكي. كاينه خطوط حمراء خاصنا نوقفوا عندها عباد الله. راه ما يمكنش، حنا ماشي حيوانات. نعم للحب، نعم، ما قلناش لا، اسكو سي كلير، ولكن في اطاره الشرعي، في الاطار الشرعي ديالو، في اطار ما يريده الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. اسكو جو ما في كومبروندر؟ الزنا
كبيرة من الكبائر تدخل صاحبها إلى النار وتحرم دخوله للجنة. وديرها في الدماغ ديالك، العلاقة الجنسية المحرمة خارج إطار الزواج، هذاك سميتو الزنا، باش نسميو الأمور بمسمياتها. الخمر حرام، كبيرة من الكبائر. سي كلير؟ راه خصنا نرجعو هادشي عباد الله. راه ولينا ديك التبلد الحس بالولف وبالتطبيع، كنهضروا مع التطبيع، بحال كينصلوا حنا طبعنا مع المنكر، طبعنا مع الحرام، طبعنا مع الكبائر، وحتى واحد ما كيهضر على هادشي في الفيسبوك مثلا، مواقع التواصل، ولا حتى واحد ما كيهضر على هادشي هذا. باقي غادي نجي لهادشي، ها دابا راني بديت كنسخف. جو كونتينيو هاد لو باساج لانه زوين. Alors il arriva enfin hors du théâtre de la guerre. وأخيرا وصل، خرج، هرب من مسرح الحروب. Portant quelques petites provisions dans son bisac et n'oubliant jamais Mademoiselle Cunégonde. هو كيفكر هو في هذاك الشيء اللذة ديالو، لي بيتي بليزير، لي بليزير بيرسونيل هما اللي كنفكروا فيهم حنا، المتع، لي بليزير بيرسونيل يعني الشخصيين، ماتيريال اللي هما يعني ماديين، سون دي بليزير ماتيريال. ها انا والله ما نكذب عليكم، عرفتي ملي كنكمل هاد الحصه كنكون سخفانه، ولكن يعني لا سيروتونين كتكون طالعه عندي، وكنكون في واحد الاحساس بالنشاط، بالسعاده، بالفرح، والله العظيم. علاش؟ لان كنحس بان ربما اديت واحد الجزء من الرساله ديالي، من المسؤوليه ديالي بين يدي الله سبحانه وتعالى، بهذا العطاء اللي انا كنطلب من الله انكم تقبلوه، انه يتقبلوا مني وانكم تقبلوه مني كذلك، وانه ينفعكم باذن الله عز وجل. واحد الفرحه، واحد السعاده في العطاء ما كاينش بحالها. فنحاربوا شويه ديك النزعه الفرديه ونمشيو في الاطار ديال العطاء، خروج للاخر. Alors, pourtant quelques petites provisions, et n'oublions jamais Mademoiselle Cunégonde. Ces provisions lui manquèrent quand il fut en Hollande. Donc هو وصل لا هولندا، ما بقاتش عنده الماكله ملي وصل لا هولندا. Ok? Mais ayant entendu dire que tout le monde était riche dans ce pays-là et qu'on y était chrétien, il ne douta pas qu'on ne le traitât aussi bien qu'il l'avait été dans le château de Monsieur le Baron avant qu'il en eût été chassé pour les beaux yeux de Mademoiselle Cunégonde. Donc ملي وصل لهولندا ما بقاتش عنده الماكله، ولكن هو كان سمع بان يعني الشعب ديال هولندا في ديك الوقيته شعب يعني كريتيان مسيحي، يعني متدين، وبان ما غادي يكونش عنده مشكل، يعني ضروري ان الناس غادي يوكلوه وغادي يشربوه، يعني ما كانش كيظن بان الناس ما غتعطيهش. il demanda l'aumône، donc طلب الصدقه، demander l'aumône هي طلب الصدقه الى مونديي، à plusieurs graves personnages qui lui répondirent tous que s'il continuait à faire ce métier, on l'enfermerait dans une maison de correction pour lui apprendre à vivre. تا واحد ما بغى يعاونو، قالوا له ما تبقاش تسعى والا راه حنا غادي نشكيو بك. Il s'adressa ensuite à un homme qui venait de parler tout seul 1 heure de suite sur la charité dans une grande assemblée. من بعد لقى واحد المجمع ديال الناس، ولقى واحد الراجل ساعه لما كان هو كيهضر على لا شاريتي. لا شاريتي هو العمل الخيري والعمل الاحساني والتصدق وداكشي، ساعه هو كيخاطب الناس وكيدعيهم الى العطاء، الى الصدقه، الى العمل الخيري. Cet orateur، هذا الخطيب، un orateur خطيب يعني هو الذي كان واقفا في الناس يخطب يتكلم. Cet orateur, le regardant de travers, lui dit: que venez-vous faire ici? Y êtes-vous pour la bonne cause? donc قال له شنو كدير هنا؟ قال له واش جيتي حتى انت من اجل القضيه يعني القضيه الدينيه اللي كيهضروا عليها؟ شنو قال ليه كونديد؟ il n'y a point d'effet sans cause، répondit modestement كونديد. باقي كيعاود لي فراز، لي كليشي ديال بونغلوس، ما كاينش نتائج بدون أسباب. D'accord? Voilà. Tout est enchaîné nécessairement et arrangé pour le mieux. Il a fallu que je fusse chassé de près de Mademoiselle Cunégonde, que j'ai passé par les baguettes, et il faut que je demande mon pain jusqu'à ce que je puisse en gagner. Allah ما عندي والو، دونك أنا مضطر أنني نطلب
يعني الخبز ديالي الى ان استطيع انني يعني نخدم ونستغني. داكوغ تو سولا نو بوفي اتر اوترومون. قال له هادشي اللي بغا الله، ما كانش ممكن هادشي يكون يعني بطريقه اخرى. كان خصني انا نطرد من لو شاتو ونعيش هاد المآسي ونعيش الجوع ونجي لهنا ونطلب منكم. ما كانش ممكن الواقع ديالي يكون غير هذا. مون امي لوي دي لوغاتور ديك الخطيب جاوبو: Croyez-vous que le pape soit l'antéchrist? Je ne l'avais pas encore entendu dire, répondit Candide. Mais qu'il le soit ou qu'il ne le soit pas, je manque de pain. قال له انا دابا اللي مهم عندي ما غنناقش معاك يعني امور دينيه، انا خاصني الخبز نعتق. Tu ne mérites pas d'en manger, dit l'autre. Va coquin, va misérable, ne m'approche de ta vie. دونك هذاك السيد اللي كان كيهضر على الخير ولا الصدقه والاحسان، حيت حس بان كاين اختلاف بينه يعني في الكنيسه اللي كينتمي ليها بينه وبين كونديد. قال له سير بحالاتك عليا ما تقربش جهتي. La femme de l'orateur ayant mis la tête à la fenêtre et avisant un homme qui doutait que le pape fût antéchrist, lui répondit sur le chef un plein: Ô ciel, à quel excès se porte le zèle de la religion dans les dames. دونك ما غادي نكملش هنايا لان هادشي طويل. دونك اللي مهم عندنا هنا هو اللي عندنا في الملخص. داكور. دونك انا كنحاول نقرا معكم كما قلت يعني اهم المقاطع، سينو راه ما يمكنش لينا. دونك شنو عندنا هنا؟ قلنا نرجع دابا لهاد لا كاتريام كاز، حنا باقيين دابا هنايا في لو شابيتر 3. Voltaire se moque de l'absurdité de la guerre qu'il qualifie en moyen d'un oxymore de boucherie héroïque. دونك كما قلنا البربريه اللي كاينه في الحروب. Il se moque aussi de l'intolérance religieuse كما قلنا يعني التعصب الديني. داكوغ. Un chrétien laisse un homme mourir de faim parce qu'il n'est pas protestant. كما قلنا ديك الاختلافات اللي كانت في ما بين الناس ديال الكنيسه. وهنا اهم فكره ممكن نطرحوها هنا وبها غادي نختموا ان شاء الله. دونك طرقنا الموضوع د الحروب وعندنا القضيه ديال لانتوليرونس ريليجيوز. قلنا اللي هو يعني عدم تقبل الاخر وعدم العمل بهذوك الافكار اللي جاي بهم الديانات واللي منها الاحسان للاخر. اسكو سي كلير؟ داكور. دونك قلنا ان كريتيان لاس ان homme mourir de faim. donc il l'a laissé mourir de faim. قال له سير في حالتك ما تدورش قدامي alors que Candide avait besoin de. دونك هنا شنو بغا يبين لينا فولتير كما قلنا ديك القضيه، ومازال غادي نجيو ليها في دوطخ شابيتر ديال لانتوليرونس ريليجيوز اللي هو التعصب الديني لدرجه انني انا ممكن نمنع عليك الخبز غير حيت انت ماشي من نفس الديانه ديالي ولا ماشي من نفس الفرقه اللي انا كنتمي ليها واللي المنهج اللي انا كنتبناه. ممكن نخليك تموت بالجوع وتموت بالعطش وما نقدملكش يد المساعده، مع العلم انني انا يلاه كنت قبيله يعني صاعده المنبر وكنخطب في الناس بانهم خصهم يعطيو وخصهم يتصدقوا وخصهم يديروا العمل الخيري. دونك في ايطال لانتوليرونس ريليجيوز اشنو كنعيشوا مع هاد الناس هادو؟ كنعيشوا معاهم لا كونتراديكسيون، تناقض. لا كونتراديكسيون entre quoi et quoi؟ شنو هي لا كونتراديكسيون؟ هي التناقض ما بين يعني ما اؤمن به وما اقوم ما افعله. دونك هذا يؤمن بالله، يؤمن بالرحمه الالهيه. ملي كنقولوا لا ريليجيون دونك اون بارل دو لا ميزيريكورد اللي هي الرحمه. لا ميزيريكورد هي الرحمه. داكوغ. كنهضروا على لا كومباسيون، التضامن والتآزر. كنهضروا على لاسبيس هيومان، على ليتر هيومان يعني الانسان. كنهضروا على الانسان، على لوم. داكوغ. الوغ كو لا شنو كيولي ملي كنعيشوا هاد لا كونتراديكسيون، تناقض ما بين كيف ما قلنا دابا هو مسلم وغادي يشري الشراب وغيحتفل براس العام. اسكو جو مو في كومبروندر؟ ولا هي مسلمه وي مسلمه كتصلي؟ لا. كيفاش درتي ليها وانت يا مسلم هي مسلم ومصاحب ومالها شنو فيها وعندك علاقه جنسيه مع ومالك انت منين جايه؟ انت من شي كوكب ولا من شي تناقضات.
باش ما نضحكوش على هذا الشيء. هذا مؤلف كيخدم علينا حنا في الصميم. خصنا نعيدوا النظر حتى حنا في هذا الشيء اللي